السلام عليكم شباب، كنتمنى تكونوا بخير، كلشي مزيان، الامور هانيه. دونك اليوم ان شاء الله ندير لكم واحد فيديو زوين فيه المعلومات اللي يعني لي زانفورماسيون اللي خصني نكون شاد كونسيرنو يعني جينيتيك دو بوبولاسيون. داكوغ، دونك حنا جينيتيك بوبولاسيون حتى هي كاينه في الكادر دو ريفيرونس بالنسبه للكونكور ميديسين 2021. خصني ندير نوسيون اللي خصني نكون شاد شنو هادي الى غير ذلك. بيان سور الحويجات المهمين في هاد لو شابيتر هذا غادي نحاول نشوفهم معكم. دونك كنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والنجاح، وتجيو ان شاء الله كونكور ميديسين، وكل ما اي واحد يعني دار ايفور وخدم هذه اكيد ربي غيسهل عليه. داكوغ، دونك في هذا الشابيتر هذه خصني نكون عارف شنو هي بوبولاسيون، بول جينيتيك، ليسبيس، لا لوا دو هاردي وونبرغ. دونك هادو المعلومات كلهم كنخصني نكون ضابطهم مزيان، كنعرف نفرق ما بيناتهم. بيان سور بلوس يعني الكالكول ديال فريكونس، وكذلك يعني لي فاكتور دو لا فارياسيون دو لا بوبولاسيون، كلهم خصني نكون شادهم. نبدا معاكم بلا بوبولاسيون. لا بوبولاسيون بحال اللي كنسمعوا، نعطيكم اكزومبل باش تحاول تشوف بوبولاسيون. بوبولاسيون تقدر تكون عندنا بوبولاسيون ديال شي انيمال ولا ديال الانسان. بوبولاسيون هي لونسومبل ديال لي زانديفيدو دو ميم اسبيس كي اوكيب واحد ليسباس جيوغرافيك، كيعيشوا في واحد البلاصه. بحال بوبولاسيون ماروكان مثلا، كاينه بوبولاسيون اوروبيان الى غير ذلك. كل بوبولاسيون بوحدها. داكوغ، هذه بوبولاسيون. اذا بوبولاسيون سي لونسومبل دي زانديفيدو كي اوكيب لو ميم اسباس جيوغرافيك. داكوغ، هاد لا بوبولاسيون كيكون ما بيناتهم عندهم يعني شاك انديفيدو عنده لا ميم كاباسيتي دو سو ريبرودوير، يعني عنده القدره انه يتزاوج. يعني بحال عندنا نفس الحظ نتزوجوا. داكوغ، نفس ميم كاباسيتي دو لا ريبرودكسيون عند شاك اسبيس، شاك انديفيدو هي لا ميم عند تو لي انديفيدو. داكوغ، هذه هي لا بوبولاسيون. اذا هاد البوبولاسيون مثلا اللي كنتكلموا عليها، بوبولاسيون مثلا ديال الطيور كتكون في واحد الجبل، اولا بحال هكا، ولا فشي ضايه، اولا مثلا بوبولاسيون واحد الانيمال، اي حاجه. يعني بوبولاسيون ديال النوسيون ديال لا بوبولاسيون كتكون يعني مميزه بواحد لو بول جينيتيك. ملي كنقول بول جينيتيك يعني لونسومبل ديال لي جين، لونسومبل ديال لي زاليل، يعني الجينوم، يعني شي حاجه يعني جينيتيك. بيان سور حنا كنعرفوا لي جين كاين فيهم دي زاليل، يعني لونسومبل دي جين وبيان لونسومبل دي زاليل ديال هذيك البوبولاسيون كنسميوها البول جينيتيك. بيان سور كاين علاقه يعني ما بين البول جينيتيك ولا بوبولاسيون. الا تشونجا البول جينيتيك غتشونجا يعني لا بوبولاسيون. ما يمكنش البوبولاسيون تشونجا سون شونجمون ديال لو بول جينيتيك، حيت لي جين كيكونتروليو ليا لي بروتين، ولي بروتين كيكونتروليو لي كاركتير. كاين ريلاسيون ما بين الجين و كاركتير. بيان سور لا بوبولاسيون كتكون فيها لونسومبل دي كاركتير اكسيتيرا. فوالا، هنا عندنا كذلك لاسبيس. دونك لاسبيس، شنو هو اسبيس؟ كاين فرق بين لاسبيس بوبولاسيون. بوبولاسيون هما لونسومبل دي زانديفيدو اللي كاين في واحد ليسباس جيوغرافيك. اما لاسبيس، لاسبيس شي حاجه يعني كبيره، بحال لاسبيس هيومان نقدر نلقاه في المغرب، في اوروبا، في امريكا الى غير ذلك. ولكن كل بلاصه كاين دي بوبولاسيون. يعني l'espèce هو l'ensemble des individus d'une population ou bien de l'ensemble des populations. نقدر يكون بزاف ديال لي بوبولاسيون. هذاك هو اسبيس. اسبيس هيومان كنعطيك اكزومبل باش تعرفوا يعني ساهل باش تعرف شنو هو ليسبيس. ليسبيس شي حاجه كبيره. البوبولاسيون هما مجموعه ديال لي زانديفيدو دو ميم اسبيس qui occupent واحد l'espace. C'est-à-dire l'espèce n'est pas limitée dans la géographie, ولكن البوبولاسيون ليميتي في واحد البلاصه اكزاكت. دونك هذا هو ليسبيس. يعني بيان سور ليسبيس عنده دي كريتير باش كنعرفوا ليسبيس. كاين l'ensemble des critères. Parmi les critères essentiels, l'interfécondité, c'est-à-dire avec les espèces capables de se reproduire. Donc, avec ضروري خصو يكون la reproduction. Critères morphologiques, physiologiques, génétiques, écologiques. كاين بزاف ديال لي كريتير اللي كنستعملوهم pour classer داك l'espèce. D'accord? هذا concernant l'espèce. دابا لا لوا دو هاردي وونبرغ. لا لوا دو هاردي وونبرغ كيتكلم على واحد البوبولاسيون اللي هي ايديال، يعني تيوريك، يعني ما كايناش يعني في لا ناتور. داكوغ، تيوريك فيها بزاف لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا فيها. شنو هما لي كونديسيون؟ هما ان لي زانديفيدو ديالها يكونوا دي اسبيس يعني ديبلويد، خصهم يكونوا دو زاد كيما قريناهم. لو نومبر يكون انفيني، يعني بوبولاسيون دو غران تاي. خص يكون كذلك لابسونس ديال الميوتاسيون، لان ملي كتكون بوبولاسيون كبيره هذيك فريكونس ميوتاسيون نيجليجابل، يعني ما يبقاش يتعتبر بوبولاسيون كبيره. عندنا كذلك chaque individu عنده لو ميم كاباسيتي دو لا ريبرودكسيون، يعني كيبقى نفس لا شونس ديال لا ريبرودكسيون. داكوغ، وكذلك لا ريبرودكسيون تكون يعني وازار، يعني كنسميها بانميكسي. بانميكسي يعني لا ريبرودكسيون وازار. اي لو رونكونتر دي غاميت سو في دون مانيير الياتوار، يعني حتى هو وازار، يعني كنسميها يعني بانغامي. بانغامي ولا بونغامي هي لو رونكونتر دي غاميت دون مانيير يعني
aléatoire au hasard donc بونغامي داكوغ. دونك هادو كاملين هادو لي كونديسيون ديال هاد لا بوبيلاسيون ديال هاردي وينبرغ. اش كيقول هاد البوبيلاسيون اش كيقول هاردي وينبرغ؟ هما جوج علماء كيقولوا ان الفريكونس لي فريكونس اليليك جينوتيبيك اكسيتيرا سيرتو اليليك يعني ريست كونستون دون بوبيلاسيون ا لوتر. سيتادير بحال هكا كيقول لك بي زيرو بوبيلاسيون هي الفريكونس ديال بي لان كيعطيك هو هنا في لا لوا دو هاردي وينبرغ فريكونس ديال هاد لاليل يعني دومينو كنعطيو هو بي والاليل ريسيسيف هو كيو. هذا يعني سولون لا لوا دو هاردي وينبرغ يعني كيقول لك بوبيلاسيون اون ايكيليبر يعني ستابل. كيعطينا هاد الفريكونس هذا الفريكونس ديال ا ديال اليل ا هو بي والفريكونس ديال لاليل ا صغيره هو كيو. كيقول لك هاد الفريكونس كيبقاو ستابل دون بوبيلاسيون دون جينيراسيون ا لوتر يعني بي 0 كتساوي بي 1 كتساوي بي 2 كتساوي اكسيتيرا. وحتى كيو نفس الشيء علاش؟ لان بي بلس كيو كتساوي 1 دونك دائما كلهم كيبقاو يعني ستابل دون جينيراسيون ا لوتر داكوغ. دابا انا نتكلم على لوا دو هاردي وينبرغ حنا نتكلم على الفريكونس عادي كومون اون كالكول لي فريكونس فاسيل. كاين 3 فريكونس كاينه فينوتيبيك جينوتيبيك اليليك. عندنا دو بوبيلاسيون لاحظ معايا انايا هاد لا بوبيلاسيون سو كاركتيريز با دابا هذا اللي عندنا هنا جينوتيب بيان سور كل واحد كنسميه اليل دو زاليل عندنا اليل ا وهذا عنده واحد الفينوتيب ديالو هو ا فوالا هذا هو الفينوتيب. يعني الا بغيت نكالكول الفريكونس ديال الفينوتيب هو نجمع لونسون دي زانديفيدو اللي عندهم ا نقسمهم على التوتال. هذا هو الفريكونس ديال الفينوتيب ا. فالفينوتيب ا صغيره مثلا هو هذا فوالا دونك حيت هذا غيكون ا كبيره يعني داخل مع هذا. دونك عندنا لي فريكونس فاسي يعني الفريكونس ديال اي حاجه ديال الفينوتيب مثلا جمع لي زانديفيدو اللي عندهم ا ونقسم على التوتال ما نضربش في الصم لا. هذا هو الفريكونس يعني فينوتيبيك ديال فينوتيب ا وفينوتيب ا صغيره حتى هما لونسون دي زانديفيدو اللي عندهم ا صغيره واحد جوج ثلاثه على التوتال كيعطينا يعني الفريكونس فينوتيبيك. كاين الفريكونس جينوتيبيك لاحظ معايا حتى نفس الشيء هنا عندنا دومينونس هنا عندنا كودومينونس. حتى هنا دابا هذا هو يعني الفينوتيب ا هنا الفينوتيب ا بي كنعرفوا بلي يعني في الكودومينونس فينوتيب يعني هنا ا بي هنا بي هنا بي ا بي ا بي فوالا. يعني فريكونس جينوتيبيك مثلا انا بغينا نحسبوا جينوتيب هو ديال هذا مثلا فريكونس ديال اف ا هو لونسوم ديال لي زانديفيدو اللي عندهم ا دونك ها واحد ها جوج عندنا جوج يعني على التوتال اللي هما 10 جوج يعني 2 ديفيزي بار 10 دونك غتعطينا هي هذا الفريكونس اللي غيخرج لك 0 دونك غيخرج هنا 0 شي حاجه فوالا حتى هذا 0 فيرغول شي حاجه وهذا 0 شي حاجه. دونك الا جمعتيهم سمعت التوتال شحال عندنا من جينوتيب هنا عندنا عندنا ا كبيره ا صغيره ا صغيره ا صغيره فوالا. وغتحسب التوتال ديال هاد لي فريكونس كاملين ثلاثه بهم ديال هاد لي جينوتيب ثلاثه غيعطيك الفريكونس ديالو غتلقاه هو واحد. سي لا ميم شوز هنايا فريكونس ديال يعني ا جينوتيب جينوتيب يعني ا بي فوالا حتى هو جينوتيب بي بي. كتحسب لو نومبر ديال هاد لي جينوتيب اللي كاينين هنا على التوتال كيعطيك الفريكونس. بيان سور التوتال ديال هاد الفريكونس خصو كيساوي واحد داكوغ. دونك هذا بالنسبه للفريكونس جينوتيبيك الجينوتيب. دابا الفريكونس اليليك لي زاليل لاحظ معايا دابا هنا شحال عندنا الاليل عندنا دو زاليل يعني عندنا لاليل ا وهنا التوتال شحال تيب من اليل عندنا تيب عندنا لاليل ا ماجيسكول عندنا لاليل ا مينيسكول دو زاليل عندنا. الا بغيت نحسب الفريكونس ديالو واش غادي ندير يعني الفريكونس ديال لاليل ا كبيره شنو هو الفريكونس ديال هذا الجينوتيب هذا ا زائد شحال عندنا البورسونتاج ديال ا كبيره هنا 50% يعني هو الفريكونس ديال هذا زائد النص ديال هذا فوالا. الفريكونس ديال ا زائد 1 على 2 يعني 50% الفريكونس ديال هذا الجينوتيب هذا هو الفريكونس ديال لاليل ا كبيره. ا صغيره نفس الشيء هو الفريكونس ديال هذا زائد 1 دومي الفريكونس ديال هذا فوالا. هذا هو الفريكونس نفس الشيء هنا نفس الطريقه حتى هي الفريكونس ديال ا مثلا هي الفريكونس ديال هذا زائد 1 دومي الفريكونس ديال هذا هو الفريكونس يعني اون جينيرال شي حاجه فاصله بالنسبه للفريكونس ماشي شي حاجه صعيبه تقدر دير كالكول. الفريكونس ما كتهضرش في 100 الفريكونس كتقسم كل واحد مثلا اللي عنده ا بي مثلا هنايا بالنسبه للفريكونس هذا على التوتال ديالو غيعطيك 0 شي حاجه والتوتال ديال هاد الفريكونس كاملين جينوتيبيك ديال هاد البوبيلات ديال هاد البلاصه هنا خصو يكون يعني ايتيكال 1 سي لا ميم شوز هنا دونك الفريكونس ايتيكال 1. دونك على حسب دابا لا لوا دو هاردي وينبرغ حيد هذا بالنسبه لهاردي وينبرغ اللي كيقول لك يعني لا بوبيلاسيون خصها تكون اون ايكيليبر لي فريكونس ريست كونستون. دونك كنخدموا ما كنبقاوش نخدموا بهاد لي فريكونس اللي كانوا هنا ولكن كنبقاو نخدموا يعني بي و كيو يعني بي و كيو هما اللي كنخدموا بهم. دونك الا كانت عندنا بوبيلاسيون نون ليو سكس خلي ليو سكس خليها الاخرى دونك يعني اوتوزومال يعني اوتوزومال نشوف شنو غندير في اوتوزومال عندنا يعني البوبيلاسيون شنو هما الاحتمالات اللي عندنا يعني الفيكونداسيون entre deux individus.
دونك اش غيكون عنده؟ يا اما غتكون عندنا ا كبيره لا ليل ا كبيره ولا لا ليل ا صغيره. فوالا وهنا كذلك يعني ا كبيره وهنايا ا صغيره. دونك لي فريكونس هنايا بي وهنا كيو. فوالا هنا بي وهنا كيو. يعني هنا غيتلقى لينا ا كبيره مع ا كبيره غتعطينا هي بي او كاري. دونك هنا ا كبيره مع ا صغيره غتعطينا هي بي كيو. فوالا دونك ا كبيره مع ا صغيره هي يعني بي كيو. وهنا ا صغيره مع ا صغيره غتعطينا هي كيو او كاري. فوالا دابا باش نقول لك شنو هو جينوتيب، حيت حنا كنخدموا بالفريكونس، يعني قلت لك ها هو ديال ا هو بي، ما نبقاوش نخدموا بداك ان دومي الى غير ذلك. يعني قلت لك شنو هو الفريكونس ديال الجينوتيب ا شحال تقول لي هو بي او كاري، والفريكونس ديال ليتيروزيغوت ا هو بي كيو زائد بي كيو اللي هي يعني 2 بي كيو. فوالا والفريكونس ديال ا صغيره هو كيو او كاري، هي كيو او كاري. فوالا دونك هذه الا جمعنا شنو غادي نلقى؟ يعني هو يعني بي بلس كيو 2 او كاري. فوالا ايكال يعني 1. دونك هادو هما الفريكونس هنا اللي كنستعمل في الحاله ديال لوطوزومال فاسيلمون. دونك هاد فاسيل. بالنسبه لليو 6، اليو 6 حاجه اخرى، يعني لاحظ معايا دوك هذا هو الوادو هاردي وينبرغ كيقول لنا هادشي، هذا هو لي نونسي ديالو، هادو هما لي كونديسيون ديالو. دابا ملي كتكون ليو 6 حاجه اخرى، يعني لي مال ولي فيميل ماشي بحال. لاحظ معايا هنا يعني اوتوزومال. لاحظ معايا يعني عندنا ا كبيره ا صغيره ا صغيره ا صغيره. فوالا لي فيميل نفس الشيء، عندهم نفس لي فريكونس كاينين، حيت الفيميل يقدر يكون عندها اف ديال جينوتيب اللي هو بي او كاري، الجينوتيب ا كبيره ا صغيره هو 2 بي كيو هو هذا، والجينوتيب ا صغيره ا صغيره هو كيو او كاري. سيتادير هنا سوي لا لوا. دونك هنا يعني سوي يعني لا لوا دو هاردي وينبرغ. دونك لي فيميل سوي لا لوا دو هاردي وينبرغ. ولكن لي مال في الجينوتيب شنو عندهم يا اما ا كبيره يا اما ا صغيره. دونك ا كبيره شنو هو بي. فوالا و ا صغيره هو كيو. سيتادير هادو نو سوي با لا لوا. دونك نو سوي با لا لوا، يعني ما كيطبقش عليهم لا لوا دو هاردي وينبرغ، يعني كونسيرنو الجينوتيب فوالا والفينوتيب على داك. اذا الفريكونس ديال الجينوتيب ايكال فريكونس الفينوتيب، لان الفينوتيب هذا شنو يعني غيساوي لنا هو اف ديال الفينوتيب اللي عنده ا. فوالا بالنسبه لهذا حتى هذا سي لا ميم شوز، هو الفريكونس ديال الناس لي زانديفيدو اللي عندهم يعني ا صغيره. اذا الفريكونس فينوتيبيك كيساوي الفريكونس جينوتيبيك كيساوي الفريكونس اليليك. دونك فريكونس ديال لاليل، دونك هنا عندنا اليل هو كيساوي كذلك اف ديال ا صغيره، وهنا كيساوي كذلك اف ديال ا كبيره. دونك لي فريكونس كيتساوى. باغ كونطخ هنا لا، هذا فريكونس جينوتيبيك ما كيساويش فريكونس يعني اليك اللي هو يعني بي، ما كيساويش فريكونس جينوتيبيك. فوالا جينوتيب ديال فينوتيبيك هذا تا هو هذا دونك بالنسبه لي فيميل يسوي لا لوا دو هاردي وينبرغ، لي مال ne suit pas la loi de Hardy-Weinberg. D'accord. Donc هادو يعني بزاف المعلومات اللي شفناهم كونسيرنون الجينيتيك بوبولاسيون. دونك ان شاء الله في دوطخ فيديو نكمل لكم يعني لو ريست. خليو لي كومونتير ديالكم شنو الحوايج اللي بغيتو كذلك نشرح لكم. اي بون كوراج وتقاتلوا الشباب لانه مابقاش الوقت بزاف، ولكن الا درتو ايفور ربي غيسهل عليك وغترتاح ان شاء الله من بعد ما غتجيب يعني كونكور الميديسين. سيرتو الناس اللي عندهم رغبه كبيره يعني يديروا الميديسين ويحققوا الحلم ديالهم ويعاونوا والديهم. بون كوراج الشباب، ما تنساوش خليو لي كومونتير ديالكم.